ولا تخلط. بنتهم في بساطتهم، تاكلوهم خفاف ما يكهموش وحتى الريحة ما يريحوش. غسلت غليت راس صغير في الماء والملح، وزدت غليت تاني حبيبه بطاطا راح تمد في البنه وتعاون في العجنه. قطرتهم ورحيتهم وزدت لهم بصل خضر، المعدنوس، حبيبه ولاد الدجاج، ملح فلفل كحل، وعقدت كلش بفرينه ماما متعددة الاستعمالات. ما تكتروش باش يجوكم خفاف. خلطت الخليط ديالي وخليتهم يريحوا واحد 10 دقائق، وفي جهة اخرى حطيت الفرينة اللي راح نرمد فيها، وغير بالمغرف وصبعي راح نشكل خبيزاتي. نرمدهم في هذيك الفرينة ونشكل حنيونات ونقليهم في زيت تكون سخونة، النار متوسطه، نحمرهم بالطبع. وكاين اللي رمتهم في la chapelure، بصح تاع زمان نواسيو لهم الفرينة بلا فرماج وبلا كركم وما شابهها. يتقدموا بالقارص والمعدنوس، وممكن ديروا معاهم مريقه فيتا والشهيه طيبه. قولوا لي لا مازلكم ديروهم هكا على قانيهم ولا بدعتوا فيهم. الى وصفه اخرى، سلام.